بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد عليه الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، مرحبا بكم في هذه الدورة دائما مع لا جيستيون دون كابيني ميديكال. توقفنا في الحصة الفارطة في لا جيستيون دي باسيون دو كوتي دو فرونت اند مون لي انترفاس جرافيك. واليوم بحوله تعالى راح نديروا معكم لا بارتي باك اند سكي كونسيرن لا باز دو دوني سي لانسيرسيون اي لا سوبريسيون. Et apparemment درنا هذا واحد لا موديفيكاسيون في الانترفاس باش تولي بيان كوم الفو. دونك توجور نديرو l'authenentification. Voilà. Et voilà c'est l'interface graphique تاعنا، سي لا ليست دي كليون تاعنا اللي هما لي باسيون. هذه لي شون، هذو يعني الطابلو اللي حنا نمشيو فيه لي دوني. وفوالا دونك هذا المره فضلت انني نعمل يعني الكود من بعد باش نشرحه، على خاطرش لقيت باللي كي نكون نكتب ونشرح راح يكون الوقت كبير، وتعرفوا الانترنت شويه ثقيله. دونك حبيت نبروفيتي لو طون. دونك فوالا سي لاكتيليزاسيون. بور لانستون ما كان حتى كليون حتى باسيون. اون با ايسي داجوتي باغ اكزومبل ان نوفو باسيون، لو نون، l'adresse. Par exemple c'est 25. الجروب سونغا اللي هي الزمرة الدموية، تقدروا لهم بعد تزيدوا في الكود سورس. نقول مثلا ابي لو نيميرو دو تليفون، لا طاي par exemple 12 80. Le poids par exemple c'est نديرو voilà. On va ajouter. L'ajout est bien fait. Donc هكذا الكليو تاعنا راهم اجوتي في لا باز دو دوني. اون باغ اكزومبل اجوتي اوتر اسم واحد اخر، اسم مثلا سي امير، اجوتي. دونك وكل ما تاجوتي راح يخرج لكم في لا طابل هذا سمير باغ اكزومبل. فوالا دونك اون فا ايسيي كومون نترونسفيريو هاد لي دوني من لا طابل هذا لو شون هذا باش نقدروا نديرو لا موديفيكاسيون، ونقدروا نديروا ايضا لا سيبريسيون. دونك هكذا راكم تشوفوا بلي الايدي راه يتبدل. ابراهيمات ايسي سمير. اون فا ايسي سوبريمي هذا التوب، سوبريمي. دونك فوي سوبريمي سو باسيون، وي لو سوبريمي اي بيان في، وينقص من هذا لا طابل. دونك هذا واش راح نديروا في هذا لا فيديو. دونك باش تكون عندكم بريفيو الكونتوني تاعها. اول حاجه واش راح نديروا، رايحين نكريو لا طابل تاعنا في لا باز دو دوني نسميوه باسيون. دونك درنا في الحصه اللي فاتت باش نكريو لي طابل. نروحوا لنوفا طابلو، نوفو طابلو، ونعمروا هذه دوني كامل. دونك نختصروا الوقت. اللي ما يعرفش يكري لا طابل يرجع لا فيديو اللي قبلها. انا كرينا لا طابل يوزر ديجا نفس لا ميثود. لا طابل يوزر تاعنا، لا طابل باسيو تاعنا هاي واش فيها الاي دي، لو نون، لو برينو، لادريس، لاج، الجروب سونغا، تليفون، تاي اي بوا. دونك هذه سي بيان في. الخطوه الثانيه هي لا كلاس داتا. دونك الباسيون واش راح ندير، نكري اون كلاس دو سيت ميثود بهاد لا فاصون. كري اون كلاس تعطي لها اسم مثلا كليون اي تيرميني، ولي زاتريبي تاعنا نكتبوهم عادي بالطريقه يعني الكلاسيكيه. الانت اي دي، لو نون، لو برينون، تعاود تريديفيني هاد لي فاريابل. ومن بعد باش نكريو لي سيتر اي لي غاتر اي لي باسيون ما تعاودوش تكتبوهم هكذا. كليكيو سوسوا ادروات، ومن بعد جينيري انسيري دي كود، ومن بعد جينيري لي كونستركتور لي غاتر لي سيتر، او بيان ديروا لي غاتر لي سيتر، وهذو يجينيراو دو فاسون اوتوماتيك، يعني بلا ما تضلوا تعاودوا تكتبوهم وتضيعوا معاهم الوقت. دونك ولا تكليكيو ال تي بلس انسرت وتجينيريو. نروحوا لا ميثود اجوتي الى لا ميثود سوبريم، باسكو هذا لا فيديو راح نديروا لا سوبريسيون اي يعني لانسيرسيون. بالنسبه باش ناجوتيو راح نكتبوا روكيت سامبل اجوتي انتو اسم لا طابل تاعنا، نمدوا لي فاريابل هذو، ومن بعد نمدوا لي فالور اللي هذوما لو نون، لو برينو، لادريس. دونك هادو كيفاش راح نوصلوا ليهم، راح نبعثوهم من الانترفاس هذه، من الانترفاس هوم للباكيج داتا عن طريق لي سيتر لي غاتر. دونك باش نوصلوا ليهم سي بور سولا لازم نديروا في لا كلاس تاعنا لي سيتر لي غاتر باش نقدروا نديروا لا ترانزاكسيون دي دوني بين الانترفاس وبين لا كلاس داتا. هذه سي لانسيرسيون.
ومن بعد كي نخلصوا راح نديروا بيدو تران كويري ونعطيو لها روكات. هذه لا كلاس اري نون كويري راهي موجوده في الباكيج بي دي دي لا باز دو دوني. هاي باش تفهموها مليح. رانون كويري واش فيها؟ اول حاجه دير لا كونيكسيون، ومن بعد اون فا كريي الستيتمنت باش نقدروا نفوايو لي روكات، وبعد نكزيكوتيو لا روكات هذه اس كيو ال ستيتمنت اللي راح نبعثوها كوم بارامتر، ومن بعد كلوز شغل ندير نسكروا هاد لا كونيكسيون ونخدموا عادي. دونك هذا الفيشي هذا ديجا راني بعثته في لا فيديو الاول في لا ديسكريبسيون، يعني تيليشارجيوه برك وامبورتيوه في الباكيج باز دو دوني باش تكون الخدمه سهله بزاف. بون لحقنا الباسيون. بالنسبه للسبريسيون ثاني كيف سي اون روكات سامبل يعني تعرفوها كامل. ديليت فروم باسيون و اي دي ايكال اي دي، وتعطي له جي اوبشن شو كونفيرماسيون ديالوج فوي سوبريمي سو باسيون. اذا كان دار لا كونفيرماسيون اللي كانت وي راح نيكزيكوتيو هاد لا روكات، سينو مش راح يكزيكوتيو والو. هذه في الكوتي داتا. دونك نروح الكوتي هوم. كوتي هوم كي نكليكيو باغ اكزومبل اجوتي، نبداو بلاسيرسيون هي الاولى. كي نكليكيو اجوتي اول حاجه واش راح نديرو؟ راح نبعثوا لي دوني هذا لو نو لو برينو لادريس لاج، راح نبعثهم لا كلاس داتا كيفاه دو فوا، ومن بعد نكريو اون ميثود اسمها سيت باسيون، وهاد لا ميثود سيت باسيون هاي سيت باسيون هاي لو نو اللي هو لو نون دو كليون جيت تكست، لو نون دو كليون هو لو اسم لو شون تسيزي هذا le nom de client. ok دوت get text ونستوكيوه وين في لو نون، ونفس لا ميثود مع لو برينو لادريس، ومن بعد نديرو سي ال. هذا سي ال شنو هو؟ لو كليون هنديكلاري ليهم ايسي وديكلاري جلوبال. لوبجي دو لا كلاس باسيون يكون جلوبال، لوبجي دو لا كلاس باز دو دوني راح يكون جلوبال باه ما يصرالكمش لي باغ. باسكو كنت باغ اكزومبل مثلا باسيون كنا نديروه لوكال، كي تروح تنفاي لي زانفورماسيون راح دير لوكال عادي، ومن بعد كي تعاود شوف مثلا نعطيكم واحد ان سيناريو. فوز ايماجيني باللي هاد لوبجي كليون او بيان لوبجي باسيون راح نديروه لوكال، راح نديروه مثلا لهنا هكذا شغل باسيون بي ايكال نيو باسيون. لو كان نديروه بلا ميثود هذه او بيان سي ال، شوف لوبيراسيون، شوف الاولى هذه سيت باسيون راح تمشي لكم عادي، لي زانفورماسيون هذو كامل راح نتبعثوا صح. دونك انا باش نيكزيكوتي لا كلاس لا ميثود اجوتي، واش راح ندير من دام لوكال راح نزيد نعاود ندير باسيون سي ال ايكال نيو باسيون. كي ندير هاد لا ميثود هذه راح يعاود يدير انيسياليزاسيون دي فالور، معناتها هاد لي دوني اللي بعثهم تبع الاول دونك راح يتعاودوا ازيرو. كي تعاودوا ازيرو من بعد في لاطابل تاعكم راح يخرج لكم كلش نيل. دونك بور ايفيتي سو بروبليم هاد لا ديكلاراسيون دي فاريابل ديروهم كامل جلوبال باش تكون الخدمه تاعكم نظيفه. دونك لوبجي كليون سيت نون هنا سي هادو كامل سي لونفوا. دونك نحبوا نديرو مثلا كومونتير، هذه سي لونفوا دي دوني او بيان لا ترانزاكسيون دي دوني. من دام دوك بعثنا هاد لي دوني واش نروحو نديرو؟ نروحو نيكزيكوتي. دونك باسيو هذه لا كونسول اون فا اكزيكوتي لا ميثود اجوتي. دونك كليون دوت اجوتي جي اوبشن شو ميس كونفيرم ديالوج لاجو. دونك اذا كان عاد باسكو لا كلاس باسيون في لا ميثود اجوتي راح تروتوري لنا فري او فو، باسكو بوليه اذا كان صرات لانسيرسيون افيك سوكسي راح ترجع لنا فري، سينو راح ترجع لنا فو. سي بور سولا كيس كنا في قلنا اذا كان اف سي ال دوت اجوتي اذا كان عاد تشرو دونك نكتبوا هكذا راهي تعني تشرو هكذا شغل نفس لا ميثود نفس الكتابه. اذا كان عاد تشرو اون فا افيشي لاجو اي بيان في. دوك نرجعوا لهذا الكود هذه، سينو ايرور داجو. دونك ايرور لاخذ انسيرسيون. دونك هذه في توجي تيبل. دونك كي ناجوتيو راح كيفاش نافيشيو هاد لي دوني في لاطابل تاعنا هذا في لاطابل هذا جوست كي نديرو اجوتيو تصير لانسيرسيون افيك سوكسي لي دوني اللي تنسيرو في لا باز دو دوني راح يتافيشيو لنا لهنا.
عن طريق هاد l'instruction. C'est B. C'est quoi ça B? B c'est un objet de la classe base de données. راح نيكزيكيوتو به هاد لا ميثود اللي هي فيل تو جي تايب. راهي نعاود نقول بلي راهي موجوده في لا ميثود في لا كلاس باز دو دوني. نعطيو لها لا روكيت اس كيو اللي سيليكت توس فروم باسيون باسكو راح يجيب لنا كلش لي دوني كامل في من لا باز دوني، ونافيشيهم في كليون تايبل. كليون تايبل هو اسم هاد لو فيشي اللي هو الاسم تاعو كليون تايبل، اسم جي تايبل. هذه فيما يخص لانسيرسيون. ماتنون كيفاش نديرو لا سيبريسيون، كيفاش نريكوبيريو الاي دي من لاطابل هذا. لا بروميير دي شوز سي كي نكليكيو على هاد لاطابل لازم لي دوني نديرو ان سيناريو اكزيكوتي جيستيون دي باسيون اكتواليزي. دونك انا كي نكليكي على هاد الراو او بيان لا لين راكم تشوفوا بلي لي زانفورماسيون واش هي راهم يديبلاسيو لهذا الكوتي هذا. هذه كيفاش نديروها؟ نكليكيو ادروات لا طابل تاعنا ايفينمون ماوس معناتها لا سوري. كي نكليكي على لا سوري يعني ماوس كليكت واش ندير؟ اول حاجه راح نجيب سيليكتد رو، يعني واش من سطر راني فيه. هذا السطر كيفاش نجيبوه؟ نكتبوا اسم لا طابل فوا او بيان دوت get selected row. داكور. ومن بعد نكريو اون ميثود. هاد لا ميثود هذه واش دير؟ ديبلاسمون د لانفورماسيون، يعني لي زانفورماسيون اللي راهم في لا طابلو يديبلاساو او بيان لا ليني سيليكسيوني تديبلاسا واسمو هذيك لا زون تاع لي زانفورماسيون دو باسيون. هذه ناخذ هذا الاي اللي هو السيليكتد رو ونبعثو كوم بارامتر في هاد لا ميثود ديبلاس انفو. ومن بعد نديرو لو نون دو كليون دو سيت تكست. راح نجيبو كليون طابلو دوت جيت فاليو اي زيرو. اش معناتها اي زيرو؟ الاي قلنا هو شغل هو لا لين هذه، لا لين هذه الاي هو لا لين هذه، لا لين هذه كومبلي. ولا كولون هو نبداو هكذا باسكو لا طابل يبدا توجور من زيرو. دونك انا كي قلت له لهنا اي زيرو سمو شحال باش مثلا اني خيرت خيرت مثلا السطر الاول. السطر الاول هذا معناتها الاي هي واحد زيرو. واش يعطيني؟ يعطيني الاي دي. نقولوا اي 0 1 لو نون 0 2 برينوم 0 3 ادريس 0 4 اج ونجيو بهذا لا ميثود. دونك انا باش نافيشي مثلا لو نون في لا طابل تاعي شغل سي اون ماتريس. باش نافيشي لو نون هذا جاي مثلا لو نون تاع لا سوليل هذه جايه مثلا في لا لين 1 الى كولون 1. دونك 1 دونك حنا وشنو الحاجه اللي راهي فاريابل؟ الحاجه اللي راهي فاريابل هي هما لي لين لي كورونا راهم فيكس. الاي راهو ديما في الزيرو. مي لا كولون راهي تتبدل. لا كولون كيفاش نجيبوها تتبدل؟ جيت سيليكتد فاليو جيت سيليكتد رو نبعثو لكم بارامتر. دونك دوك بعثنا هاد لي دوني كامل لهاد الجهه اللي هي لي زانفورماسيون دو كليون او بيان لي زانفورماسيون دو باسيون. نقدروا نديرو لا سيبريسيون. بوركوا؟ باسكو اون لو نيميرو دو كليون. درك كي نكليكيو سوبريمي واش نديرو؟ راح نديرو سي ال باسكو هو سي ان اوبجي دو لا كلاس باسيون سيت اي دي نوفايو الاي دي تاعنا. ومن بعد طونك اونفايناه راح نابليكيو لا ميثود يوزر سوبريمي كيفاش باردون باسيون سوبريمي اللي هي ديليت فروم باسيون وار اي دي ايكال اي دي. اذا كان انسيرسيون في افيك سكسي اوكي. نرجعو للهوم. دونك قلنا بلي جي اوبشن شوف بيان سيبريمي. اذا كان سي ال هذه ايكال تشلو تقدر تخليو على كل حال هكذا برك. مي الجماعه هذاك باش تكون واضحه احسن. اذا كان صرات لا سيبريسيون افيك سكسي اون فا افيشي بيان سيبريمي او بيان le client, le patient est bien supprimé ou bien je sais pas comment on fait. وبعد ما نسيبريمي وراح نعاودو نافيشيو لا طابل تاعنا سيليكت ايطوال فروم باسيون باش تصرانا لا ميزاجور دو لا طابل تاعنا. دونك نعاودو نديرو اون ريكابيتولاسيون سكو نا في admin connecté. Très bien. Voilà, on va ajouter par exemple le nom. نقولو مثلا مخلوف. Voilà, مخلوف. Le prénom c'est Adiwat. تحياتنا. Ajouter. L'ajout est bien fait. Donc
Maintenant, si l'ajout sera avec succès, les informations sont bien déplacées. Supprimer. Vous voyez supprimer ce patient. Oui. Bien supprimé. Donc, cliquez sur OK. Il sera une mise à jour de la base de données. OK. Voilà. Donc, j'espère que l'opération est واضحة. Donc, si vous posez des questions, diront que ce soit في commentaire ou bien في la page Facebook. دوزيام دي شوز دونك الحصه القادمه ان شاء الله باسكو الوقت راه شويه ضيق راح نديروا لا موديفيكاسيون نفس راح نشونجي بريسك ديليت راح تولي ابديت على مكان باسكو لي زانفورماسيون ديجا راهم ديبلاسي عندنا كلش وتاع لا ريشيرش راح نقعدوا معاه شويه باسكو راح نديروا ريشيرش فيلتري كيما تاع جوجل تكتب حاجه راح يعطيك يعني ليستيغيشن هذه فيما يخص لا ريشيرش. دونك الحصه القادمه ان شاء الله راح نديروا لا ريشيرش راح نديروا لا موديفيكاسيون ونحكيو شويه على لا جيستيون دي ميديكامون يعني بلوتو على البروتوكول. دونك جيسبر تعطيوني يعني معلومات على البروتوكول هذا اللي راح نخدموا به باش نديروا يعني ليه لا فيديو القادمه ان شاء الله. هذا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.